جاي عبالي روح لعنده. لوين؟ على المكان اللي قالت نيفين إنهم رح يسهروا فيه للصبح سوا، بلحقهم. إيه حبيبتي كتير منيح. اعترفي إنه غلطتي بحقه. لك حاسة رح تطلع روحي فخرية. إذا بشوفه لماجد لو لحظة قدامي كل همومي بتروح، وبقله بترجاك حبيبي ما تتركني أبداً. لا، وين الغرور؟ ما قلتي إنه رح خليه يعتذر وما رح عبره وما رح أروح لعنده أبداً؟ إيه وشو فيها؟ ما بتفرق إذا أنا رحت أو هو إجا. بتعرفي ما في شي اسمه كرامة بالحب بنوب. بقصد إذا بتلحقي كرامتك على طول رح تعيشي حياتك وحيدة. قولتك أنا غلطانة؟ بنوب حياتي، شو غلطانة؟ أنتي عشقانتي لماجد بجنون أكتر ما بتتصوري. بتصدقي أول مرة بحياتي بعيش تجربة حب حقيقية، مع إنه هالتجربة هي ما سهلة وكتير متعبة. تجربة لذيذة، لو يقابلني واحد يمسح فيني الأراضي قبلاني. بس بدي أجرب عيش العشق هاد. هذا صوت الباب شي؟ هذا بيكون جهاد الأزهر. شايفة ما دق على الجرس مشان تعرفي أخي أكابر ومزوق وما بده يزعجكم. إذا اتصل فيكي ماجد خبريني. إيه ماشي حبيبتي، خليه بالأول يرجع من السهرة. بصلته محروقة مستعجل. ناريمان روحي رح غطي عليكي، ما تاكلي هم، روحي وخليكي مطمنة. شوفي فخرية. الله معك حبيبتي. يلا ناريمان. ماجد. عيونه لماجد. ليش اجيت؟ اجيت حتى اقول لك اني بحبك. انا بموت فيكي ناريمان. وانا اكثر. ماجد بلا ما يشوفنا حدا اتركني. تكرمي، هي تركتك. بلاها ما. فخرية؟ ليش واقفة عند الباب؟ صح، ليش واقفة هون؟ ليش واقفة هون؟ ايه كنت عم غير الشحاطة لأنه هي ضربت لي رجلي وتورمت منها. كندرة هي مشان تخلي رجلك تورم؟ الشحاطة المانا مريحة، بتعرفي شو بتعمل برجل البني آدم؟ دعلولة كبيرة بتعبي مي، ومثل ما بيقولوا خلي رجليك يرتاحوا مخاك بيرتاح. فخرية، ناريمان وينها؟ ناريمان وينها؟ ردي. فوق كانت يا خالتو. ناريمان وين رح تكون غير بالغرفة؟ لوين خالي؟ تعي اسمعي شو بدي احكي لك. في شغلة. يلا صار لازم تمشي. تكرمي رح امشي، بس بكرة رح اجي اخدك من المرسم. طيب. ناريمان، مثل ما أنا وياكي عم نتحدى كل شي بالكون، لو نضل متماسكين بنفس القوة. فخرية؟ إيه؟ كأنه حدا عم يدق. بنو، هي أكيد قطة، مثل ما بتعرفي جاي شباط. توبة استغفر الله فخرية. شو عم تشمي؟ شو اللي بدي شمه؟ نسيان الغاز مفتوح بالظاهر؟ بنوب. والله في ريحة قوية. موتيني من الخوف. معناتها بدي اطمن على الغاز. بسرعة بس، ليكي إذا الغاز مو مفتوح شيكي على الجرة، ممكن تكون عم تهرب. اطلعي على الدرج وبسرعة اعملي حالك نازلة من فوق. الله يسامحك يا فخرية، وقف قلبي. وينك؟ ليش تاركة فخرية هون وانت قاعدة فوق لحالك؟ ليكني اجيت. ناريمان، ليش خدودك حمر؟ ليكون معك شوية حرارة، حاسة بشي يا بنتي؟ مو حاسة بشي، أنا منيحة. ايه ايه امشي. دخيله. فخرية. ناريمان. تعي هلأ بتفيق الست ليلى. والله كان رح يوقف قلبي، خفت تكشفني عمتي. وكمان أنا. يا الله دخيلك.